أنا شيخ الشباب. مني أتخن مرة؟ جارتنا جنفيف. مطلوب إنك تطلب إيدي، بس أنت كذاب كبير، كذاب كبير. مني أتخن مرة؟ أنا بشدة. أنا ما في شدة لجنفيف من فتي. بكل ثقة وصوت ولا مبالاة بدي بوسك أرسولا. في غنية لداليدا بالطلياني بحبها كتير، بتقول ناوي لما أنت ناوي. بحبك باخص. رعد. شدة. هيدي هي حكاية ضوء أحمر خارج المناسبة وسقف من الحضور. مع الوقت كل شي بيتغير. مع الوقت لجورج خباز الليلي بعد أخبار على LBCI وال LBC. يا بيصعب يا بيصفي.